Ça beau gosse. الراتب الشهري تاعك، كاين بعض الوزراء يقولوا 100%. لا لا، انا ماشي 100%، انا عندي مدام تزير. ترشيد النفقات. ترشيد النفقات. شحال النسبة؟ نصرف بالك 60 65%. والاخر تخبيه مع الناس. ندخروا لعل كاش ما يكون عطله، لعل كاش ما يكونوا ضياف، نجدد اطقم اللباس في الدخول الاجتماعي هكذا. شكرا، بارك الله. الله يكرمك، يسلمك. عفوي، سؤال خاص، النسبة اللي تصرفيها من الراتب الشهري تاعك مع الوزير؟ 100%. تصرفي 100% مع الوزير؟ C'est sûr. شكرا. شحال تصرف من الراتب الشهري تاعك؟ النسبة، سؤال عفوي مع الوزير. Ça, c'est privé, je réponds pas à ce genre de questions. والو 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 والو، هدرت عليه في البارح، هدرت عليه. وزير، سؤال اللي طرحته على بعض الوزراء، شحال تصرف من الراتب الشهري تاعك؟ معالي الوزير، صباح الخير. النسبة. صرف 50%. وتدخر 50%، تخبيهم مع الوزير؟ أكيد لا، نوزعها على أولادي، عندهم الدفتر تاع الادخار، اللي يبقى نعطي لولادي في الدفتر الادخار. عندي قريب 23 مليون و500 في الشهر، تبقى لي واحد 3 ملايين في الشهر. تبقى انا ساكن في حومه في quartier populaire ولا محافظ، في بلديه، عندي قريب ثلاثة ولا اربعة داير permanence، عندي محافظة ديالي. ما تصرف قريب 100%؟ ماهوش 100%، ما نقولش 100%، mais عندي قريب 90% اللي نصرفها في الشهر. كنائب، شحال النسبة اللي تصرفها من الراتب الشهري تاعك؟ انا في اخر الشهر استدين، والله العظيم غير في اخر الشهر استدين. ما هي النسبة اللي تصرفها من الراتب الشهري تاعك؟ والله ربي العالمين نصرفه بكله ونزيد عليه شوية. ليس 100%، ولكن على الاقل ما بين، نعم، ما بين اصرف ما بين 70 75%، ولكن الحمد لله الانسان مستور الحال، يقوم بواجباته سواء النيابية او العائلية الى غير ذلك.